بتاع ان من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10، او الحديث او معنى الحديث الثاني ان اللي يصلي على سيدنا محمد يرد اليه روحه فيقوم فيصلي، يعني النبي عليه الصلاه والسلام بتبلغه هذه الصلاه ان فلان صلى عليه وبيصلي على اللي صلى عليه. فان شاء الله باذن الله الجمع ده كله بيذكر الان في الملأ الاعلى. يا رب يا رب يا رب ان شاء الله باذن الله، ان شاء الله نذكر الان بالاسماء. يا رب يا رب يتقال كده دلوقتي في الملأ الاعلى ان اماني قاعده بتذكر النبي، ان احمد قاعد بيذكر النبي، ان حسام قاعد بيذكر النبي، ان فيفيان موجوده بتذكر النبي. يا رب يا رب يا رب ان شاء الله باذن الله، وتوصل الصلاه، توصل المجلس ده للنبي. يا رب. يبقى هو دلوقتي قاعد، هو دلوقتي عارف ان احنا قاعدين بنذكره صلى الله عليه وسلم. فيا رب يا رب يا رب تكون يعني اللي احنا بنعمله ده مفرح النبي دلوقتي. تخيلوا لو كان فرحان بينا دلوقتي بجد والله، يعني تخيلوا كده ان النبي عليه الصلاه والسلام فرحان بينا دلوقتي علشان بس احنا قاعدين ومتجمعين علشان نذكره صلى الله عليه محمد صلى الله عليه وسلم. الكلمه مش هتكون ليا، الكلمه هتكون ليكم، هتكون خواطر. احنا كل اللي احنا هنعمله الفتره دي ان احنا هنقعد نتكلم مع بعض، هنقعد نتكلم هو النبي عليه الصلاه والسلام عاش ازاي كده بجد والله فعلا. عاش ازاي كده، ازاي حياته صلى الله عليه وسلم 23 سنه في البعثه كانت كلها كده، يعني كانت كلها يا اما حروب يا اما جهاد يا اما بيؤذى صلى الله عليه وسلم ويطرد بره بلده واهله يطردوه، يا اما بيستخبى فوق في الغار للمشركين يقتلوه. ازاي حياه النبي عليه الصلاه والسلام كلها مشاكل، يعني هو كلها هي لما تبص على البعثه تلاقي ان 23 سنه مشاكل والنبي عليه الصلاه والسلام بيحل بس. ما تعبش صلى الله عليه وسلم، ما تعبش، ما جاش في يوم قال لا، ما جاش في يوم صلى الله عليه وسلم وقال حاشيه صلى الله عليه وسلم. بس الفكره ان هو صلى الله عليه وسلم 23 سنه 23 سنه مكمل 23 سنه والفكره عايشه جواه، ومن قبلها صلى الله عليه وسلم والاحداث اللي ربنا بيسمعها له في حياته عشان تخدم على 23 سنه دول. والله بس بجد بجد الكلمه اللي انا بقولها دلوقتي من اصعب الكلمات اللي انا بقولها فعلا فعلا، والكلام تحس ان هو مش طالع كده مش طالع كده بسهوله، لا انت بتتكلم عن النبي عليه الصلاه والسلام بجد. احنا بنتكلم عن اكثر بني ادم وحشنا والله، وحشنا قوي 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 ونفسنا نشوفه قوي. يعني لو كان بيننا الحبيب دلوقتي في الزمن اللي احنا عايشين فيه ده، يا بقى كان الواحد يعني راح كده صباح وليل كده يترمي في حضنه ويقعد يعيط ويقعد يشكيله ويقعد يحكيله ويفضفض بكل حاجه. فوالله الكلمه يعني انا نفسي الكلمه صعب عليا جدا، فساعدوني يعني 23 سنه النبي عليه الصلاه والسلام بيحل 23 سنه، وكل مشكله اللي بعدها اقوى من اللي قبلها، يعني كل مشكله اللي بتيجي بعدها بتبقى اقوى من اللي قبلها. 23 سنه لم يكل ولم يمل، 23 سنه وهو على العهد، 23 سنه وهو محافظ على كلمه والله يا عمان لو وضعوا الشمس في يميني ووضعوا القمر في يساري على ان اترك هذا الامر ما تركته. ايه ده؟ ايه الكلمه دي اصلا؟ صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. شعر عن سيدنا محمد طبعا، يعني محاولات مش بكتب، يعني مش حاجه بتتقال يعني. القصيده دي بتقول زي اليومين دول اتوجدت ويا ريتك يا حبيبي اتولدت السنه دي، تبصر حالي وحال اهلي وحال بلادي،
تهدينا وتدلنا بعد ما ضلينا كلنا وكل واحد مننا بقى فوق. يا حبيبي فيك ايه انا اكتب والمين حوصل له؟ مهما كتب كبير، مهما كتب كلامي طبيعي افضل مستقله. مهما كتب كلامي طبيعي افضل مستقله. محتاج قلب غير القلب وايام وشهور وايدين بنور وشك يتحنوا وكلام بره الكلام وقلم مسطور لوصف جمالك وظل. وهفضل كده ليوم الدين او حتى لما يقابلوك القريبين بضحكتهم بيتعرفوا او شهيد على ايدك اليمين شريف نسبه ورافع الجبين ودمه لحد كتفه وتشربهم من كفوفك الطيبين وشفايفهم يتبلوا. يمكن ساعتها كلماتي الاقيهم لما ترضى عن عبد زيي وتشفع. استاذ محمود هتنشد في الرسول صلى الله عليه وسلم رب يعلمكم عليه الصلاه والسلام صلى الله عليه وسلم. ولدت نورا واملا في الحياه وجئت بالاسلام دينا بامر الله وكنت للعاصي هدى. يا حبيبي يا محمد يا معلم القرآن صلوا عليه وسلموا بخير الأنام. صلوا عليه وسلموا ده الشفيع الإمام. محتاجين نشوفك يا حبيبنا في المنام ونكون وياك في الجنة يا عدنان ونكون وياك في الجنة يا عدنان. جزاكم الله خيرا كثيرا ويا رب يفتح ايديكم ويكرمكم ونعيش حياتنا كلها كده بنمدح في النبي عليه الصلاه والسلام ونعيش حياتنا كلها كده في حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. طيب دلوقتي معاد الكلمه التي انتظرها الملايين وانتظرها الجميع. بنرحب بضيفنا النهارده استاذ عمر الصنيتي جزاه الله خيرا عنا وعلى حضوره النهارده. هو تعطل في الطريق بس قليلا بس الحمد لله نحمد الله عليه هو كثيرا. ربنا يكرمك يا رب ويفتح على ايديك وجزاك الله عنا خيرا مقدما ويجعلنا كده في ميزان حسناتك ان شاء الله. اولا يعني انا اسف جدا ان انا اتاخرت. انا الناس يعني اللي تعرفني سالوا في فيان حتى انا مواعيدي مسدود. بس هو في حاجتين حصلوا. اول حاجه ان انتوا عارفين طبعا ان احنا لينا زميل معتقل في كفر الشيخ اللي هو هيثم زقزوق. فاحنا كان في واجب ان احنا النهارده نروح نزوره يعني ونطمئن عليه ونقابل اهله يعني ونواسيهم يعني. فقررت يعني ان انا اروح من ضمن الفريق اللي هو ممثل لمجلس الاداره عشان يروح يعني يقابل اهله وكده. والحمد لله يعني حامد لو عارفين متمكن يعني ان هو يدخل ويقابله ويتكلم. فدي اول حاجه اخرتني. تاني حاجه ان اتضح ان الطريق من ميدان الرمايه للجمعيه زي بالظبط الطريق من كفر الشيخ للزراعه تقريبا يعني هو اقل حاجه بسيطه. يعني ربنا يكونها في عونها بقى فيفيان. بس برضه ده مش مبرر ان انت تتاخري بكره. ورضوى طبعا براحتها مش عارف بتضحك عليكم تبقاش موجوده وتقول ان هي موجوده وحاجات كده. فيعني انا اعذروني يعني انا اسف. دي اول حاجه. تاني حاجه هو يعني احنا سمعنا كلام كتير عن الرسول صلى الله عليه وسلم يعني وسمعنا كلام عن كل حاجه يعني تقريبا مستوى المعلومات اللي هو عندنا احنا كناس يعني كمصريين بالذات
يعتبر اعلى من مستوى المعلومات بتاعت سيدنا ابو بكر الصديق عن الاسلام. يعني احنا نعرف حاجات كتير جدا ومعلوماتنا كتير، يعني عارفين كل حاجه وعارفين عن يعني مثلا ابو بكر الصديق كان يعرف عن الاسلام، ما كانش يعرف عن الاسلام حاجه، وادخل في الاسلام 6 من ال10 المبشرين في اول يوم اسلام. فيعني المعرفه يعني ليست هي الايه، ليست هي الاصل، يعني هي الاساس. المعرفه نفسها كون ان الواحد يبقى عارف معلومات كتير او عنده معلومات كتير عن الرسول صلى الله عليه وسلم او عن الاسلام او عن الصحابه او في العلم عموما، ما هيش اصلا الاساس، ولكن الاساس ان الانسان يعمل بهذه المعرفه. وطبعا معروفه جدا المثل بتاع بني اسرائيل في القران الكريم اللي هو ربنا شبههم في سوره الجمعه، مثلهم كمثل الحمار يحمل اسفار، بئس مثل القوم الذين كذبوا باياتنا. وهم بنو اسرائيل عندهم علم كتير جدا، ولكن هذا العلم هم لا يستعملوه ولا يفقهوا فيه شيء، فاصبح يعني فاصبحوا كالحمير يحملون كتب كتير جدا وفي النهايه لا يعرفوا شيء. ولان بني اسرائيل بعث بهم اكثر من 100,000 نبي، يعني ابن كثير بيقول ان الروايات بتقول ان في 100,000 نبي بعثوا لبني اسرائيل. كان بيجي مثلا في عصر معين في اكثر من نبي موجود عشان الناس دي تؤمن، ولكن هي لم تكن تؤمن. فدي اول حاجه. ثاني حاجه انا عايز ابدا الاول بمعنى وهو معنى ان احنا اخوه رسول الله صلى الله عليه وسلم. هو الحديث الشريف اللي هو موجود في مسند الامام احمد وفي البيهقي، ان الرسول صلى الله عليه وسلم لما احس بوجعه الاخير في شهر صفر خرج ومعه اصحابه ليزور البقيع، فزار البقيع وزار شهداء احد وسلم عليهم. فهو راجع بيقول ايه؟ فبيقول ايه؟ وددنا لو نلقى اخواننا، وددنا لو نلقى اخواننا. يعني انا كنت اود يعني او كنت اتمنى ان انا نلقى اخواننا. فقالوا يا رسول الله اولسنا اخوانك؟ يعني مش احنا اخواتك يا رسول الله؟ قال لا، بل انتم اصحابي، ولكن اخواني قوم يؤمنون بي ولم يروا. فقالوا يا رسول الله وكيف تعرفهم وانت لم ترهم؟ فقالوا يا رسول الله كيف تعرفهم وانت لم ترهم؟ قال كما يعلم احدكم، او فيما معنى كلام الرسول صلى الله عليه وسلم، كما يعرف احدكم خيله الغر المحجلين من غير المحجلين. يعني هو بيقول ان ياتي الناس يوم القيامه فيبقى في ناس كده غر محجلين وفي ناس عاديين زي الخيل كده ما لهاش شكل. فهو بيقول ايه؟ فهم كالغر المحجلين من اثر الوضوء. وان اقواما يزدانون عن الحوض او يبعدون عن الحوض فاقول لهم هلموا فيقول الملائكه لقد بدلوا من بعدك وغيروا، فاقول سحقا سحقا. هو الموضوع باختصار شديد جدا ان الرسول صلى الله عليه وسلم سمانا اخوانا، ده اولا يعني. فهو بما ان احنا اخوات رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيعني اللي له اخ ضابط ما بينزلش مظاهرات، واللي له اخ متدين شيخ كده لو هو يعني فلتان صايع ما بيعملش الحركات بتاعه الفلتان والصياعه ديت في نطاق ايه المكان اللي فيه اخوه مثلا. اللي له اخ كبير بيحترمه مش شرط سجاير قدامه، اللي له اخ متفوق في الدراسه فدايما بيقولوا له يعني خليك زي اخوك، او شوف اخوك عامل ازاي، او يا اخي بلاش تفضحنا وشوف اخوك عامل لنا سيره كويسه. فيعني ايه اذا انت ما عرفتش تعمل سيره كويسه زي اخوك فما تعملش سيره وحشه لينا. فهو الرسول صلى الله عليه وسلم سمانا اخواته، وده بيضع علينا التزام. يعني مش معنى ان احنا اخوات رسول الله صلى الله عليه وسلم ان هو هيجي يوم القيامه ويدخلنا، بدليل ان هو في نفس الحديث يقول ان احنا هنيجي على الحوض وفي ناس هتبعد عن الحوض، هتقوم مش عن الحوض من الناس اللي هي اللي هم امنوا برسول الله ولم يروا. ليه؟ فهو الرسول صلى الله عليه وسلم نفسه بيدعوهم، يعني هو نفسه مش عايز يبعدهم الا لما يقول له الملائكه ان هم ايه؟ يا محمد لو تعلم ما فعلوا من بعدك لقد بدلوا وغيروا، فيقولوا ايه؟ سقطا. فهو رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا اخوان ويتمنى ان يرونا. في احاديث اخرى بيتكلم فيها عننا
ويقول ان يعني نحن من احب الناس الى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونحن سنحبه اكثر من حب اصحابه له. ولكن مع ذلك هو رسول الله صلى الله عليه وسلم او الله تبارك وتعالى مش معنى ان احنا اخوات رسول الله صلى الله عليه وسلم ان احنا معصومين او ان احنا يعني لن نعاقب او لن نبعد عن رسول الله، ولكن ده بيضع علينا مسؤوليه كبيره جدا. المسؤوليه دي ان احنا اللي بنحمل هم الاسلام. الدعوه اللي رسول الله صلى الله عليه وسلم اقامها في مكه والمدينه وتركها يعني من بعده لخلفائه من بعده، وبعد كده خلفائه تركوها للتابعين وهكذا. هذه الدعوه في الاخر هي امانه. الامانه دي ما هيش امانه القران ولا امانه السنه، هي امانه الارض كلها. لان الرسول صلى الله عليه وسلم لما بعث، والناس اللي تقرا والناس بقى اللي حافظه السيره او عارفه السيره تقرا كويس قوي تعرف حاله العالم قبل الاسلام كان عامل ازاي. ازاي العرب كانوا بيولدوا بناتهم. يعني في احد الاحاديث جه الرجل لرسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا رسول الله كان لي بنت كانت تنبسط لما انا ناديها وهي تيجي، لما يعني تعرف تجري وتيجي وتسمع اسمها وتعرف تقول اسمه. فبيقول فيعني خدتها من ايدها وقلت لها تعالي، ورحت جاي لبئر من ابار قومي ورميتها فيه. وكان اخر عهدي بها انها قالت يا ابتاه يا ابتاه، ده اخر حاجه. فالرسول صلى الله عليه وسلم يعني راوي الحديث يحكي يقول ايه؟ فبكى رسول الله حتى ابتلت لحيته. يعني هو بكى لحد ما دمع دموع كتير جدا فبقت لحيته مبتلة. فهو العالم قبل الاسلام يعني تخيلوا يعني ناس بتدفن ولادها، ومش بتدفن ولادها اللي هم الصغيرين. يعني مثلا انا لما رزقت بابني بيقعد فتره كده انت ما انتش حاسس ان هو موجود، يعني هو بيعيط وخلاص، مفيش علاقه من علاقه الابوه ما بينك وما بين الابن. بيقعد فتره طويله هو ما يعرفكش او يعتاد على شكلك فيعرفك شكلا، لكن لا بيقول لك يا بابا ولا بيتكلم ولا اي حاجه. فبتبقى فرصه يعني احتمال ان يعني الم فراقه بيبقى مش صعب قوي. لكن تخيلوا لما هو بقى يكبر كده ويبقى بيجري يمسك في ديلك ولا يشدك ولا يضحك معاك ولا يهزر والكلام ده كله. فكانوا العرب يستنوا لما البنت او الولد يوصل لمرحله معينه ويرموه يدفنوه او كده. وطبعا عارفين احنا قصه سيدنا عمر بن الخطاب اللي هي بنته كانت بتنفض التراب من على لحيته. لكن هو رسول الله صلى الله عليه وسلم لما جاء رسول الله، فيعني هي القصه دي هي بس مش محتاجين بقى نقعد نقول بقى ايه الهنود كانوا عاملين ازاي، ولا الروم كانوا عاملين ازاي، ولا الفرس كانوا عاملين ازاي قبل الاسلام. هي بس قصه واحده بتقول والله ان كان وصل بالانسانيه وبالبشريه المستوى ان هي بتدفن بناتها واولادها وهم احياء. حاجه ثانيه وهو عنده 25 سنة حصلت الحرب ما بين قبائل قريش، ما بين قبائل العرب، اسمها حرب الفجار، لأن هم حاربوا في الأشهر الحرم. والرسول صلى الله عليه وسلم كان قاعد فين؟ ما كانش برضه قاعد في مكة، ما كانش بيرعى الغنم، لا، كان بيحارب مع أعمامه، كان بيناول عمامه النبل. وحرب قعدت 4 شهور، وبعد الحرب دي حصل اللي احنا عارفين ان هو حلف الفضول بعد حرب الفجار دي. يعني هو حضر حروب فتعلم ازاي اصلا الحروب دي بتحصل. يعني احنا حتى بنستغرب الرسول صلى الله عليه وسلم ان في غزوه بدر قسم ميمنه وميسره وقلب للجيش ازاي؟ طب في غزوه احد يعني حط الرماة على جبل كده صغير وعمل تموضع للجيش بتاعه بشكل معين بحيث ان هو يبقى ظهره للجبل والحته اللي فاضيه من ظهره يخلي فيها الرماة ويخلي في حاجه اسمها ممر امن عشان يهربوا للمدينه، وفي ممر اخر عارفه جوه الجبل عشان يطلع يعتصم بيه في الجبل. فكل الحاجات دي اتعلمها ازاي؟ مش هم سالوه قالوا له وحي ولا راي حرب مشهوره؟ قال لهم راي حرب مشهوره ما نزلش فيها ايه؟ وحي. واحنا ما قلناش يعني حتى الحاجه اللي نزل فيها وحي اللي هي رؤيا احد اللي هي معروفه ما تنفذتش.
يعني رؤيا احد اللي هو لما قال رايت انني ادخلت يدي في ضرع الحصينه وان سيفي قد انشق من ضباطه واولت الدرع الحصينه المدينه واولت السيف ومقتل احد. الرؤيه ديت الصحابه يعني حمزه وشباب الصحابه ما وافقوش عليها، صح؟ عارفين احنا الموضوع ده. طب هو اتعلم الحاجات دي كلها فين؟ ما خدناها، ما فيش حد قالها له. اتعلمها فين؟ من حرب الفجار. طيب لما هو يجي في غزوه الخندق ويجي يقول يكلم غطفان، يجيب غطفان اللي هم كانوا جايين نص الجيش بتاع الاحزاب، يجيبهم المدينه ويقول لهم احنا هنصطلح وهنعمل صلح على نص ثمار المدينه. هو اتعلم الحاجات دي فين اصلا؟ لان هو حضر وهو صغير حلف الفضول، فعارف اصلا ان في حاجه اسمها حلف الفضول، وعارف الاحلاف دي بتقام ازاي، ويعرف يتفاوض مع الناس دي ازاي. وهو قاعد في صلح الحديبيه لما يلاقي كده واحد جاي يقول لك ايه، هذا رجل يعني يعلي من شعائر الحرم، فيروحوا يسوقوا امامه الهدي، فيسوقوا امامه الهدي. يجي واحد تاني يقول لك الراجل ده ما فيش منه فايده، يجي واحد ثالث يقول لك هذا سهيل بن عمرو سهل الله له. الموازنات السياسيه ديت ان هو بيعرف يحلل الشخصيات. الموضوع يا جماعه كان نتيجه لفتره من الاعداد قبل البعثه وبعد البعثه ايضا، ان هو كيف يعرف يعني الموضوع بس مش ان هو ايه، هو راعى الغنم فكل الانبياء راعوا الغنم، عشان لما هو بقى راعى الغنم وعرف ازاي الغنم فبقى يرعى الامم. الموضوع مش كده، احنا بنحاول نسهل على نفسنا، لان احنا في الاخر مش عايزين نشتغل، يعني مش عايزين نعمل حاجه. يعني ايه؟ ما هو الرسول راعى الغنم، بقى رسول وبقى حكيم لان هو راعى الغنم، فبقى ما فيش غنم، فاحنا مش هنبقى، ما تطلبش مننا ان احنا نبقى حكماء، يعني خلاص ما فيش غنم، خلاص خلصت يعني. لكن احنا لما نيجي بقى نبص نلاقي الرسول صلى الله عليه وسلم فتره اعداده نفسها او الفتره اللي هو عاشها اللي هي ال 40 سنه وهي فتره عظيمه جدا، هو انعكست على نبوته صلى الله عليه وسلم، انعكست على حياته. فاحنا نتعلم حاجه ان هو برضه سواء يعني حتى يعني لو جه النهارده نزل الوحي على رضوى مثلا يعني وقالت ان هي يعني نبي اخر الزمان، ايه الخبرات اللي عندها؟ مش كل حاجه كده تيجي من الوحي، لكن احنا مأمورين ان احنا ننظر بقى في حياه رسول الله صلى الله عليه وسلم ونشوف الراجل ده كان بيعمل ايه. الراجل ده كان بيقعد مع الناس الكبار يشوف الدنيا ماشيه ازاي، يشوف السياسه بتدور ازاي. كان بيسافر من مكه للشام عشان يشوف التجاره ويتعلم ازاي يتاجر ويبقى صاحب صنعه ويبقى قادر على الكسب ويعرف الحياه. ما هو قابل بصره الراهب وهو في الطريق، صح ولا غلط؟ وقابل ناس، اكيد قابل ناس كتير جدا في طريقه من مكه لحد الشام ويعرف يتاجر ويعرف الحاجه تتوزن بكام و وبرضه ما هوش مقفول بقى كده، ما هوش دعوه باي حاجه، لا ده هو بيشارك في الام قومه وبيشارك في افراح قومه وبيشارك في حل مشاكل قومه، بدليل ان هو في الاخر وهو عنده 35 سنه حل مشكله كانت هتجدد الحرب ما بين ايه؟ قريش وبعضها اللي هي مشكله الحجر الاسود. فدي حاجه مهمه جدا، وهي ان الانسان اذا اراد يعني ان هو يكون عظيما في المستقبل، فالعظمه دي بتقتضي اعمال في الحاضر. واحنا الحاضر ده احنا وصلنا له نتيجه اعمال في الماضي. فبالتالي احنا لا نستطيع ان نغير الحاضر، يعني محدش النهارده يعني من الناس الخريجين يقدر يبقى دكتور بكره الصبح، لان الدكتور ده له ايه؟ المفروض ان كان يسبقه ايه؟ 7 سنين ايه؟ في كليه الطب وسنه امتياز فيبقى دكتور، دلوقتي هيبقى دكتور. لكن هو دلوقتي لا يستطيع ان هو يغير حاله الحاضر ويبقى دكتور، يصبح الصبح يبقى دكتور. يعني انا ممكن اقوم الصبح كده انا قررت ابقى دكتور. لا، المفروض ان انت ايه؟ المرحله. فاحنا دلوقتي في الحاضر عايزين نوصل لمستقبل ما. الحاضر ده اللي صنعه ناس ثانيه خططت كويس جدا وعدت كويس جدا، فقدرت ان هي توصل دلوقتي ايه؟ لمكانتها دي. يعني الامريكان مثلا ولا الانجليز ولا الدول اللي هي المتقدمه دلوقتي، هي مش دلوقتي متقدمه، هي خططت واشتغلت واعدت اعداد قوي جدا. فبقينا دلوقتي احنا حاليا في الحاضر لا نستطيع ان احنا نواجهها. ليه؟ لان احنا كمان في الماضي بتاعنا لا اشتغلنا ولا خططنا ولا درسنا ولا اتعلمنا ولا اجتهدنا ولا صممنا على اهدافنا بشكل كويس. فبالتالي الحاضر بتاعنا مش هيقدر ان هو ايه؟ يقهر حاضرهم، لان حاضرهم نتيجه لاعمال اخرى. ودي سنه ربنا سبحانه وتعالى، سنه الله في كونه
ان هو اللي بيشتغل بيجي في الاخر يلاقي ايه؟ وربنا سبحانه وتعالى في غزوه احد حب ان هو يعرف المسلمين هذا الدرس بقسوه شديده جدا. وهو قسوته قسوه رحيمه ولكنها كان درس قاسي جدا، اللي هو ايه؟ مش هتشتغلوا، مش هتسمعوا الكلام، مش هتلتزموا، خلاص. دقيقة واحدة بس نزلوا من على الجبل، كان خالد بن الوليد فين؟ في ظهره. ومين بقى اللي كان هيموت في الموضوع ده؟ رسول الله. يعني ايه في الآخر؟ يعني عدم العمل وعدم الاجتهاد مش هيحميك ان انت مسلم، او مش هيحصنك او يعصمك ان انت مسلم، او حتى ان انت فيك رسول الله صلى الله عليه وسلم من ان انت ما تشتغلش. لا، الشغل حاجة، العمل والاجتهاد شيء، وكون ان انت مسلم ده مش لوحده ما يعملش حاجه. وطبعا ادينا عمالين نتعلم الدروس درس ورا درس ورا درس لحد النهارده اهو. امه متاخره، امه تظن انها خير امه بدون ان تعمل، فهي تظل فين؟ في ذيل الايه؟ الامه. فدي حاجه مهمه جدا برضه، ده معنى تاني من معاني حوالين السيره النبويه. انا مش عايز اطول عليكم يعني عشان ايه؟ الساعه بقت 6:24، فاحنا يعني هنختم بحاجه اخيره. هنختم ب ان الرسول صلى الله عليه وسلم في اخر عهد له مع امته اوصاهم بوصايا كثيره جدا. اوصاهم بالصلاه، وهي الصلاه لما نيجي ننظر ليها ما ينفعش ننظر ليها في اطار ان هي الخمس صلوات، لكن احنا ننظر ليها في المعنى الكلي بتاعها. ان هي الصلاه ديت هي الانسان يقول لك ايه؟ ان هي العلاقه ما بين الانسان وربنا سبحانه وتعالى، هي العلاقه ما بين السماء والارض، ما بين الارض والسماء. اذا انقطع الارسال اللي هو ما بين ربنا سبحانه وتعالى وما بين نبيه برفع نبيه ووفاه نبيه، فتبقى الصلاه هي العلاقه ما بين الله تبارك وتعالى وعباده. فاوصاهم بالصلاه عشان ما يقول لهمش ان انتوا هتضيعوا من بعد، وعشان ما يقول لهمش ان انتوا من بعد خلاص الموضوع انتهى، ولكن اوصاهم بالصلاه حتى يؤكد لهم ان الصله ما بين السماء والارض مش هترفع ابدا، ولكن ستظل موجوده بصلاتنا وبعبادتنا لربنا سبحانه وتعالى. فدي حاجه مهمه جدا. فهو الرسول صلى الله عليه وسلم اوصاهم بالصلاه، واوصى بحاجات كتير جدا، ولكن هو اوصى بالضعفاء. الضعفاء اللي هم الناس ما ملكت ايمانهم، والصلاه وملكت ايمانهم. فدي حاجه مهمه جدا، ان الرسول صلى الله عليه وسلم كان اخر عهده بينا ان هو يوصينا ان احنا نحافظ دائما على الصله. هذه الصله، والصله دي بقى ايه؟ مش بس الصله مجرد الركوع والسجود، لا، ده احنا بقى عشان نفهم الصلاه دي بقى نقدر نقول بقى من لم تنهه صلاته عن الفحشاء والمنكر فلا صلاه له. يعني في الاخر ان هو التزامنا بالصلاه ده يقتضي ان احنا بنشتغل، وان احنا بنجتهد وبنحسن العمل بتاعنا، وان احنا ما بنعملش حاجه غلط، وبالتالي يبقى في صلاه، وبالتالي يبقى في حرص على وصيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيعني انا حاولت كده اخد جوله كده في معاني حوالين السيره. اتمنى ان احنا النهارده ناخد واجب عملي، ان احنا النهارده هنلتزم بان احنا نشعر فعلا ان احنا مسؤولين عن الارض. احنا مش مسؤولين يا جماعه عن القران ولا مسؤولين عن الاسلام. يعني مش الاسلام اللي هو يعني مش الورق ولا الكتب ولا المصحف ولا الكلام ده كله، لا، احنا مسؤولين عن الارض كلها. الارض كلها، مش اي حاجه. يعني ايه مسؤولين عن الارض كلها؟ يعني مسؤولين الناس تشوفنا احسن ناس، مسؤولين الناس تشوفنا واحنا بنحسن اعمالنا، مسؤولين الناس تشوفنا واحنا متفوقين، مسؤولين ان احنا الناس تشوفنا واحنا ناجحين في اعمالنا، والناس تشعر فعلا ان احنا كمسلمين نحمل فعلا رساله تستطيع ان هي تغير الوجه القبيح للارض اللي هي نعيش فيها الان. انا سعيد جدا ان انا قابلتكم تاني مره، اعتذر على التاخير، اعذروني يعني، وجزاكم الله خيرا.